السلام عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم تقليه طواره ديال الحولي بالنسبه اللي ما كيعرفش يطيبها، وبالنسبه للبنات اللي يلاه تزوجوا عريسات جداد. هذه طريقه سهله بسيطه، الا تبعتوا المراحل غادي تنجح معكم. كنتمنى وتضغطوا على الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد. بسم الله نتعرفوا على المقادير. السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم الدواره بالكرشه، الطريقه ديال الطياب. هي كتكون فيها الريه، كتكون فيها الكرشه ديال الحولي ولا بكري، المهم غنمي ولا بكري. مع عيد الكبير دابا قرب، بغيت ندير لكم نوريكم الطريقه. كنديروا فيها الريه، كنديروا فيها شويه ديال الشحمه، كتكون الكرشه نيت مخلطه. كنغسلوها. انا بغيت ما كنسلقهاش، كنديروا عليها الخل، كنديروا فيها الخل باش كيحيد داك الجهد ديالها. غادي نخليها واحد شويه ترقد في هذا الخل. وكنحتاجوا بالنسبه للعطريه كنحتاجوا شويه ديال الكمون، الخرقوم، كنحتاجوا السكينجبير، بزار، شويه ديال القزبر، كنحتاجوا زيت العود وزيت الروميه، كنحتاجوا المصيره وشويه ديال الزيتون، كنحتاجوا جوج فصوص ديال الثوم، كنحتاجوا الثوم وشويه ديال الربيع. غادي نوريكم طريقه سهله، كتكون طريقه بسيطه. بسم الله. غادي نقطع شويه ديال الربيع، بسم الله. نقطعوا الربيع رقيق، وحتى البصله كنقطعوها رقيقه. كتجي بنينه. اغلبيه ما كيبغوش ياكلوها، بالعكس كنصحكم تاكلوها وما تلوحوا حتى شي حاجه في الخروف. راه اللي بغى يضيف حتى دوك المصارن كيضيفهم. نقطع الربيع نخليه في جنب. غادي نحك فصوص ديال الثوم ديريكت هكا. بسم الله. باش كيحيدوا لينا داك الجهد ديال حيدوا لينا الجهد ديال الحولي ولا ديال الرائحه. هي خصنا نديرو الثوم كثيره ومع الزيت البلديه، ونقدروا نضيفوا شويه ديال السمن، يعني السمن اختياري. تمام. غادي نزيد واحد الرئيس اخر، تقريبا كنديروا حتى الربعه. انا خديت 500 غرام ديال التقليه، 500 غرام. صوص ديال الثوم ديال البصله، قطعت جوج الريوسه. غادي نضيفهم دابا في الكوكوط ديالي. بسم الله. قطعتهم طريفات رقاق، شلطتها البصله، شلطتها. صدقوني الا تبعتوا الطريقه سهله بسيطه بزاف وناجحه. التقليه ديالي ها هي، قرطتها غسلتها مزيان، حيدت ليها الجلده، حيدت لها الجلده الدخلانيه باش تجينا نقيه، وقرطتها
ورقدتها انا في الخل. كاين اللي كيسلقها، انا ما كنبغيش نسلقها حيتاش كيحيد لي داك البنه ديال التقليه، كتحيد كيحيد ليدام، الشحمه كتذوب يعني كتبقى غير في داك الماء كتمشي. كنبغي نخلي الجهد ديالها. وغير بالنسبه للرائحه والجهد اللي ما كيبغي راه كتحيدوا الثوم، ومني كنعطروا ومن كنقوموها داك الجهد ديالها ما كيبقاش. وانا راجلي عزيز عليه الشحمه، عزيز عليه ليدام. انا ضفتها في الطنجره ديالي. دابا غادي نضيف داك الربيع والثوم. كنديروا الثومه باش كتحيد الجهد، تقدروا ديروها حتى صينه. غادي نضيف عليهم المصير، نضيف عليهم مصير. ونحاولوا ما نديروش الملحه حيت المصير كيكون كيعطينا ديك الحموضه. وكن زعما الا تجينا مالح ما كنديرهاش حتى الاخير. كنذوق عاد كنضيف الملحه الا كانت ناقصاني شويه. حتى هو كنقطعو طريفات صغار باش كيذوب. ضفتو. دابا غادي نضيف العطريه ديالي. بالنسبه للزيتون نقدروا نسلقوه. غادي نسلقوه. بسم الله. كنضيف واحد نص معلقه ديال القزبر، هي نص معلقه قزبر مطحون. كنضيفوا الخرقوم، كنديروا معلقه صغيره. بالنسبه للبنات اللي يلاه تزوجوا ما كيعرفوش يطيبوا التقليه حيت بزاف الرجال عزيزه عليهم، انا ما كنتش كناكلها ولكن دابا وليت كناكلها. كنضيف واحد المعلقه ديال السكنجبير، ونضيفوا معلقه ديال الابزار، هي معلقات صغار. غادي نضيف واحد نص معلقه ديال الكمون، نص معلقه الكمون صافي. دابا غادي ندير الزيت ديالنا. بسم الله. تقريبا غادي نديرو ربع كاس. غادي نضيف الزيت البلديه. انا حيت ضفت الزيت البلديه ما بغيتش ندير السمن. ضفت الزيت البلديه حتى تقريبا نص ربع كاس صافي. دابا غادي نديرها كتقلى فوق البوطه على عافيه مهيله. خصني نقص البوطه عافيه مهيله وهي غادي تعطيني الروه. درتها فوق البوطه، ها هي كتقلى. انتم البصله طلقت الروه ديالها، باقي ما كنضيفش انا الروه دابا، وكتكون على عافيه مهيله. خصنا نخليوها طيب على عافيه مهيله. ودابا غادي ندير واحد شلاضه خفيفه باش نخلي التقليه ديالي كتقلى وندير شلاضه ديالي. ها هي التقليه ديالي شربات ليا العطريه، ها هي كتقلى. شوفوا ديك البصله كيفاش تلقات داك الروه واختار. دابا غادي نحرك مزيان. التقليه شربات ليا الثوم، شربات العطريه مزيان. دابا غادي نرويها وغادي نسد عليها، غادي نخليها تاخذ راحتها في الطياب ونخليها على عافيه مهيله. بالنسبه للزيتون درتو انا دابا يتسلق حتى الاخير ونضيفو.
والملحه حتى الاخر باش نذوق. المهم تطيب. دابا غادي نضيف الماء يكون مغلي، الماء يكون طايب باش ما يهرش ليا، باش طيب ليا التقليه دغيا. الا ضفناه بارد كيهرس داك الجهد ديال اللحم. انا درت تقريبا نديرو جوج كيسان د الماء يكون طايب. دابا غادي نسد عليها وغادي نخليها واحد 30 دقيقه تقريبا، وغادي نقلبها ونحاولوا ما نرووش بزاف باش ما تجيناش باسله، باش تبقى الخشوريه ديالها وباش تبقى لينا خضره وتجينا بنينه. جيت نطلع على التقليه ديالي واش طابت وباقي فيها شويه طروه، نقلبها واش طابت، باقي خصها شويه دابا غادي نضيف ليها، غادي نضيف ورقه سيدنا موسى، غادي نضيف جوج الوريقات، ديال سيدنا موسى. نضيف جوج الوريقات ديال سيدنا موسى. ضفت لها ورقه سيدنا موسى. غادي نضيف دابا الزيتون، نضيف الزيتون ديالنا، نضيف الزيتون. غادي نعاود نرجع طيب واحد شويه، واحد 15 دقيقه تقريبا، وصافي ونرجعوا مع الشكل النهائي. الشلاضه ديالنا هي درتها في الثلاجه، دابا صافي غادي نقدمها. كنديروا فيها شويه الملحه وشويه الكمون، وشويه الزيت البلديه، صافي كنخلطوها. كنخليوها حتى الاخر، حتى كنبغيو نقدموها عاد كنحاولوا نديرو الزيت والملحه وعاد كنديرو زعما مع الطريه. نقطعوا الخضره ونديروها في الثلاجه ونخليوها كتستراح، نخليوها كتبرد، كتجي زوينه. هادي هي سلطه ماروكان، وغادي نقدمها مع التقليه ديالنا. اللحم ضروري خصنا ناكلو شويه ديال الخضار. هاهي الشلاضه ديالنا وجدات، غادي نديرها في الاطباق ديال التقديم. وبالنسبه للتقليه حتى هي وجدات، حتى تشوفوا معايا الشكل النهائي ديالنا. هي وجدات، جات خاطره. الشلاضه ديالنا حتى هي وجدات. كنتمنىها تعجبكم بالصحه والراحه. حاولت نزينها بورق سيدنا موسى جربتوا هاد الطريقه غادي وتبعتوا المراحل غادي تنجح معكم، وغادي تصيبوها وغادي تجي بنينه ان شاء الله.